وقت الشوي طبعا اهم شيء ال coconut نستخدمه حق الشوي، وهذا ال coconut لبقه هني من تحت بس وحطه. وهني ترتيبات كباب البستكية، كل ما تشتهي الأنفس موفري لك. الحين وقت الشوي، ها نحط الربيان، براشد يحط اللحم، جاسم يحط تكه بالروب، كل ما تشتهي الأنفس عندهم. ها بوكسات جاهزة ومرتبة حق الشوي. وجهز اللحم، يا سلام، شوفوا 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 اللحم، ما جرب اللحم، يا سلام. وهني جهز الربيان، يا سلام يا سلام. لكم شفتوا اصياخ سمك نفس الكباب، ها سمك. وهني ها جرجير وبصل ابيض وليمون، مضبطين الشغل عدل. وهني ناخذ من هذا الكفته الفنان، يا سلام، نحطه في الحمص مع التبوله شويه، يا سلام بالعافيه. ها محمد شو الكباب؟ فنان. شفتوا كباب البستكية كيف يضبطونكم من خبز وحمص ودياي ولحم وكل شيء.